السلام عليكم ورحمة الله، وأهلا وسهلا فيكم أصدقائنا المتابعين عبر قناتنا على منصة اليوتيوب. في هذا الفيديو اللي بيجيكم منا بشكل أسبوعي من مجموعة سليم لخدمات المتداولين في التحليل الفني الأسبوعي المقدم من قبل طاقم التحليل الفني في مجموعة سليم. دعونا في البداية نستعرض أهم الأخبار الاقتصادية والبيانات المؤثرة خلال الأسبوع القادم من يوم الاثنين 10 أكتوبر 2022 مع الزميلة وسام المصري من قسم الأخبار. صباح الخير مهند، وصباح الخير لجميع المتابعين. أطل عليكم مجددا في قراءة أسبوعية لأهم البيانات الاقتصادية المرتقب حدوثها هذا الأسبوع، حيث تترقب الأسواق محركات في مختلف المناطق العالمية، أبرزها في مناطق الدولار الأمريكي لها تأثير مباشر على تحركات الدولار مقابل سلة من العملات العالمية، وستؤثر بشكل مباشر أيضا في قرارات السياسة النقدية للفدرالي الأمريكي مستقبلا. نستهل هذه البيانات بيوم الاثنين 10 أكتوبر، بداية هادئة مطلع أسبوع التداول لخلو المفكرة الاقتصادية من أي بيانات تتسبب في تحركات العملات العالمية، لا سيما هناك عطلة في مناطق اليابان بمناسبة يوم الرياضي الوطني، وأيضا عطلة في مناطق الدولار الكندي بمناسبة عيد الشكر. يوم الثلاثاء 11 أكتوبر البيانات تتمركز في مناطق الفترة الأوروبية وفي مناطق الباوند. تحديدا ننتظر بيانات معدل الدخل متضمن العلاوات والتوقعات بتسجيل تراجعا ب5.4%. أيضا ننتظر بيانات معدل التغير في البطالة، ولكن حتى هذه اللحظة لم تصدر توقعات الأسواق بشأن هذا البيان. الأربعاء 12 أكتوبر البيانات في مناطق الباوند والدولار الأمريكي. بالنسبة لمناطق الباوند ننتظر بيانات مؤشر الإنتاج التصنيعي والتوقعات بارتفاعها ب0.4%. ننتقل لمناطق الدولار الأمريكي، ننتظر بيانات مؤشر أسعار المنتجين شهريا، وتشير التوقعات إلى تسجيل ارتفاعا ب0.2%. الخميس 13 أكتوبر محركات الأسواق هذا اليوم في كل من مناطق الفترة الأوروبية والفترة الأمريكية. نبدأها بمناطق العملة الموحدة اليورو. ننتظر بيانات مؤشر أسعار المستهلكين الألماني والتوقعات بتسجيل ارتفاعا ب10%. ختاما في مناطق الفترة الأمريكية للدولار الأمريكي بانتظار بيانات مؤشر أسعار المستهلكين سنويا، وتشير التوقعات الأولية إلى تراجعها ب8.1%. الجمعة 14 أكتوبر البيانات في مناطق الدولار الأمريكي بانتظار بيانات مبيعات التجزئة شهريا، والتوقع بتسجيل تراجعا ب0.2%. هذه كانت أهم البيانات الاقتصادية المرتقب حدوثها هذا الأسبوع. في حال تحديث البيانات الاقتصادية سيتم تزويدكم فيها إن شاء الله من خلال الأخبار الاقتصادية اليومية التي تنشر من خلال مجموعة سليم لخدمات المتداولين. أشكركم على حسن وطيب المتابعة. عودة مرة أخرى للزميل مهند لمتابعة التحليلات الفنية. نشكر الزميلة وسام المصري على الأخبار والبيانات الاقتصادية التي قدمتها لنا خلال الأسبوع القادم. والآن ننتقل إلى الزميل الأستاذ أحمد المغاري المحلل الفني لاستعراض أهم الفرص وتحليل أهم الأزواج في سوق الفوركس للأسبوع القادم. ننتقل إلى الأستاذ أحمد من جمهورية مصر العربية. مساء الخير أعضائنا الكرام، مع التحليل الفني لهذا الأسبوع. في البداية أبرق التحية لإخواننا الأشقاء في مصر وجمهورية مصر العربية. طيب، بالنسبة للتحليل الفني بالنسبة للاندكس الدولار، زي ما احنا شايفين شهدنا الهبوط التصحيحي للمنطقة المذكورة خلال الأسبوع الماضي، وهي منطقة 110.80 تقريبا، ومن هناك بدأ اللي هو موجة الصعود، ومستمرين فيها لتحقيق أهداف 113.30 وال115. بالنسبة للذهب حققنا الأهداف البديلة المقترحة خلال الأسبوع الماضي. في هذا الأسبوع تعتبر منطقة بيع جيدة من المستويات الحالية حتى مستويات 100 أو 1730 مرة أخرى، ومن هناك نستهدف مستويات 1685 ومستويات 1660 بإذن الله تعالى. لكن السيناريو البديل في حال كسر منطقة 1730 تقريبا أو 32 والاستقرار أعلى منها، فهي تعتبر مناطق شراء جيدة باستهداف مستويات 1745 ومستويات 1765 بإذن الله تعالى. بالنسبة للباوند دولار أيضا حققنا الأهداف البديلة المقترحة خلال الأسبوع الماضي. في هذا الأسبوع تعتبر مناطق بيع جيدة
من المستويات الحالية حتى مستويات 1.1300 تقريبا. من هناك نستهدف مستويات 1.0950 ومستويات 1.0680. لكن السيناريو البديل في حال كسر منطقة 1.1300 استقرار أعلى منها، فهي تعتبر مناطق شراء باستهداف مستويات 1.1500 ومستويات الهدف الثاني وهي منطقة 1.1730 تقريبا. بالنسبة لليورو دولار أيضا حققنا الأهداف البديلة المقترحة خلال الأسبوع الماضي. في هذا الأسبوع تعتبر منطقة بيع جيدة من المستويات الحالية حتى مستويات 0.9850، منها نستهدف مستويات 0.9730 ومستويات 0.9600 بإذن الله تعالى. لكن السيناريو البديل في حال كسر منطقة 0.9850 واستقرار أعلى منها، فهي تعتبر مناطق شراء واستهداف المستويات الواحد صحيح بإذن الله تعالى. بالنسبة للدولار ين حققنا الهدف الأول المقترح خلال الأسبوع الماضي. في هذا الأسبوع تعتبر أيضا ما زالت فرص الشراء قائمة من المستويات الحالية حتى مستويات 144، ومنها نستهدف مستويات 145.70 ومستويات 146.70 ومستويات 147.70. لكن السيناريو البديل في حال كسر منطقة 144 واستقرار أسفل منها، فهي تعتبر مناطق بيع واستهداف مستويات 143 ومستويات 142.50. بالنسبة للدولار كندي يعني حققنا الهدف الأول أو اقتربنا منه تقريبا. في هذا الأسبوع ما زالت فرص الشراء قائمة من المستويات الحالية حتى مستويات 1.3600 ومنه نستهدف مستويات 1.3830 ومستويات 1.3900. لكن السيناريو البديل في حال كسر منطقة 1.3600 واستقرار أسفل منها، فهي تعتبر مناطق بيع واستهداف مستويات 1.3500 ومستويات 1.3450. بالنسبة للدولار فرنك أيضا حققنا الأهداف المقترحة خلال الأسبوع الماضي. في هذا الأسبوع تعتبر منطقة شراء جيدة من المستويات الحالية حتى مستويات 0.9880، ومنها نستهدف مستويات 0.9990 ومستويات 1.0060 بإذن الله تعالى. لكن السيناريو البديل في حال كسر منطقة الواحد أو 0.9880 استقرار أسفل منها، فهي تعتبر مناطق بيع واستهداف مستويات 0.9800 ومستويات 0.9750. بالنسبة للاسترالي دولار يعني أيضا حققنا الهدف الأول المقترح خلال الأسبوع الماضي. في هذا الأسبوع تعتبر منطقة بيع أيضا من المستويات الحالية حتى مستويات 0.6500 ومن هناك نستهدف مستويات 0.6320 ومستويات 0.6220. لكن السيناريو البديل في حال كسر منطقة 0.6450 استقرار أعلى منها، فهي تعتبر مناطق شراء واستهداف مستويات 0.6550 ومستويات أيضا 6620. بالنسبة لنيوزيلندي دولار أيضا حققنا الهدف أو اقتربنا من الهدف الأول. في هذا الأسبوع تعتبر منطقة بيع من المستويات الحالية حتى مستويات 0.5660، منها نستهدف مستويات 0.5550 ومستويات 0.5880. لكن السيناريو البديل في حال كسر منطقة 0.5650 استقرار أعلى منها، فهي تعتبر مناطق شراء باستهداف مستويات 0.5800. بالنسبة للباوند ين حققنا الهدف البديل المقترح خلال الأسبوع الماضي. في هذا الأسبوع تعتبر منطقة بيع من المستويات الحالية حتى مستويات 162.20، منها نستهدف مستويات 159.20 ومستويات 157. لكن السيناريو البديل في حال كسر منطقة 162.20 واستقرار أعلى منها، فهي تعتبر مناطق شراء واستهداف أيضا مرة أخرى مستويات 165. بالنسبة لليورو ين أيضا حققنا الهدف البديل المقترح خلال الأسبوع الماضي. في هذا الأسبوع تعتبر منطقة شراء أو بيع جيدة من المستويات الحالية حتى مستويات 142.50،
منها نستهدف مستويات 140.50 ومستويات 138. لكن السيناريو البديل في حال كسر منطقة 142.50 واستقرار أعلى منها، فهي تعتبر مناطق شراء واستهداف مستويات 144.50. بالنسبة لليورو يورو استرالي، حققنا الهدف البديل أيضا المقترح خلال الأسبوع الماضي. في هذا الأسبوع تعتبر منطقة بيع جيدة من المستويات الحالية حتى مستويات 1.5500، منها نستهدف مستويات 1.5200 ومستويات 1.5050. لكن السيناريو البديل في حال كسر منطقة 1.5050 والاستقرار 5500 والاستقرار أعلى منها، فهي تعتبر مناطق شراء، أو عفوا في حال كسر منطقة 1.5450 والاستقرار أعلى منها، فهي تعتبر مناطق شراء واستهداف مستويات 1.5500 ومستويات 1.5550. بالنسبة للنفط، حققنا الهدف البديل المقترح خلال الأسبوع الماضي. في هذا الأسبوع تعتبر منطقة بيع جيدة من المستويات الحالية حتى مستويات 96، ومنها نستهدف مستويات 90 ومستويات 86. لكن السيناريو البديل في حال كسر منطقة 66 واستقرار أعلى 96 والاستقرار أعلى منها، فهي تعتبر مناطق شراء واستهداف مستويات 100 أو 99 وال102 بإذن الله تعالى. بذلك بنكون قد انتهينا من التحليل الفني لهذا الأسبوع. دمتم في أمان الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شكرا زميلي أحمد على المعلومات اللي قدمتها لنا. بهيك بنكون انتهينا من الفيديو الأسبوعي المخصص للتحليل الفني واستعراض أهم الفرص في سوق الفوركس، مع استعراض أهم الأخبار والبيانات الاقتصادية المؤثرة أيضا كمان في سوق الفوركس. كان معكم أصدقائكم من مجموعة سليم مهند دحلان والزميل وسام المصري والزميل أحمد المغاري. شكرا جزيلا لكم.